أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد اللهم انصر أمة محمد اللهم افتح أمة اللهم أصلح أمة محمد اللهم عظم أمة محمد اللهم كرم أمة محمد اللهم فرج عن أمة محمد اللهم تجاوز عن سيئات أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولأخواننا ولقبائلنا ولأشاعرنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم إنك غافر الذنوب والخطيئات اللهم احفظنا واحفظ آلنا وعيالنا ذات اليد عن جميع البلايا والأمراض اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة لا إله إلا أنت ولينا